السلام عليكم المشاهدين ديالي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم فيديو جديد، غادي نديرو واحد الحلوة ديال la crème بلا بيض بلا عجينه بلا حتى شي حاجه. كنجيبو هنا 5 الهرميسات. هاد الهرميس هذا كيجي زوين في الحلوة ولا في هذا، كيجي زوين. ها هو نديرو خمسة الهرميسات، حك دانون، واحد flan caramel ها هو، وواحد نص لتر حليب، وهنا واحد crème chantilly ديال ال pistache. ايوا هما هادو المقادير، وغادي نبداو معكم على بركة الله. وشكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم والمشاهدة ديالكم بزاف بزاف. وهنا كنديروا الكريمة ديالنا، crème chantilly، وكنزيدو عليها واحد داك flan caramel دير، كنديرو كلشي في دقه واحده. الحليب يكون بارد في الفريغو هو والكريم منو كاس باش يجي، وخديت منه واحد الكاس باش نصاوب، باش تجي عاقده بزاف، باش تجي عاقده مزيان. كاس كتنقصوه منه باش كتجي عاقده، ولكن ما تخافوش راه الكمية كتبقى كيف ما هي، ولكن الكمية راه كتبقى كما هي. عا حاجة ديروه في الفريغو، شدوا هذاك ال crème chantilly paquet خشية في الفريغو، خشيو الحليب حتى هو حتى كيبرد مزيان عاد تخدموهم. الكريمة ديالنا ها هي وجدت، ها نتوما ها عاقده. غنشدوها نديروها في الثلاجة باش تبرد على ما نصايبو هذا وصافي. وحنا معاكم حنا الكريمة وجدناها، غادي نبداو نديرو البيمو ديالنا. غنبداو نديرو هذا ديالنا البيمو بحال هكايا في الحليب ونستفوه. من بعد درنا البيمو ديالنا هنا في ال moule، كنخويو وكنسرحو الطبقة الاولى ونعاود نستف الكيكه ديالنا. غادي نقطعوها وغادي تشوفوها معنا. لا لا كنتمنى تعجبكم، ما تنساونيش بال like والمشاهدة ديالكم، وكنشكركم بزاف بزاف. الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.